اللي وصل على ميسي، اللي وصل على الطائرة ايرباص 516 القادمة من بلدنا المنوفية، بلد العظماء وبلد الرؤساء، نجم السينما العربية، ريتشارد قلب الاسد، الفنان احمد العدوي. الاسد اهو، الله اكبر عليه، الله اكبر عليه، قمة السلطنة والحظ. مصر نجم كبير، اسد الاغنيه الشعبيه، نجم احمد العدوي. تعالى كده يا صابر. فرح ده مشاوات مصر كلها فيه، وحضرتك لا ميسي، وحضرتك دلوقتي ترد مصر. انا مش مرتاح، ومش كل واحد رجله تشيله يفكر ان معلم جيله. الكلام دلوقتي مع العظيم احمد العدوي، وفاصل ثم نواصل. يلا بينا. ايوه يلا حبيبي. ايوه حبيبي. يلا تحيه كبيره طبعا لكل الناس. السلام عليكم، السلام عليكم، احلى ناس في الدنيا. يلا بينا.
عدوي بص يا عدوي، انت قليل قوي لما تلاقي في القاهره افراح زي دي. يعني الافراح دي محدوده، انت النهارده الناس هتسمعك في الافراح اللي جايه، ممكن ما تسمعكش بس النهارده هتتسمع مظبوط. سمعنا